ما شاء الله شنف أسماعنا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله، بل هو سحر الحلال. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم اجعلنا منك، اللهم زد فزد. بارك الله في صوتك وعلمك وحياتك. سبحان الله سبحان الله، صوت ينير القلب. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم أولم ير الإنسان وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. وضرب لنا مثلا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله سحر حلال ما شاء الله يحلو اللقاء ما شاء الله ما سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر ما شاء الله ما شاء الله. فإذا أنتم منه توقدون
شاء الله شنف أسماعنا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله، بل هو السحر الحلال ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم اجعلنا منك، اللهم زد فزد، بارك الله في صوتك وعلمك وحياتك. سبحان الله سبحان الله، صوت ينير القلب ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله حياك الله ما شاء الله ما شاء الله. وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. ما شاء الله. بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بيده ملكوت
ما شاء الله مية مية ما شاء الله ما شاء الله كل آية مية مية ما شاء الله سبحان الله بل هو سحر الحلال ما شاء الله سبحان الله الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله علمه البيان क्या बात है क्या बात है الرحمن क्या बात है क्या बात है माशाअल्लाह माशाअल्लाह मिस्री कुर्रा किराम माशाअल्लाह ना माशाअल्लाह न पूछ इन फिरका पोशों की इरादत न पूछ इन फिरका पोशों की इरादत हो तो देख इनको यदे बैजा लिए फिरते हैं अपनी आस्तीनों में क्या बात है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह والسماء क्या बात है क्या सुभान अल्लाह والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فيها فاكهة
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله اليوم يومك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى صدق الله